يا ترى ايه هو السن المناسب لتدريب الاطفال في الجيم؟ في عوامل بتحدد ده زي القدرات البدنيه والعقليه للطفل. يعني ممكن يجي ولدين عندهم نفس السن 13 سنه، واحد فيهم ابدا معاه تدريب في الجيم والتاني ممكن ينتظر سنه عما ابدا معاه. ممكن في السنه دي يمارس اي رياضه تانيه او حتى يتمرن فتنس، لكن ما ابداش معاه جيم دلوقتي. وده لان في فروق فرديه بين الطفلين، فروق بدنيه، ودي اللي هتخليه يؤدي المهارات المطلوبه منه في الجيم بشكل كويس. وفي فرق في القدرات العقليه بين الولدين اللي هتخليه يستوعب الحركات والمهارات اللي بحاول اعلمها له في الجيم. التركيز مع السن ده بيكون انه يتمرن ويتعلم الحركات الرئيسيه والاساسيه في الجيم، زي بادي ويت سكوات، زي بلانك، زي وضعيه البوش اب. حتى لو مش هيقدر يعمل بوش اب لكن بنعلمه الوضعيه الصحيحه. الهدف من تدريب السن ده انه يتعلم كل المهارات الاساسيه والتمارين الصحيحه والتكنيك الصحيح. الهدف مش انه يشيل اوزان، لكن الهدف انه يكون عارف التمارين طريقه ادائها الصحيح ازاي. طيب يبدأ تدريب امتى بدون شروط وبدون قيود ابدا؟ يبدأ تدريب كويس جدا زيه زي اي حد مع بداية البلوغ، يعني 15 16 سنة